English speaking station on the Costa del Sol. Going to say a big hello to Karen listening in Benalmádena. She's asked me if I can play Jewel Impress. فاصي انا صاحبي فاصي انا صاحبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين بخير وعلى خير. خوتي خواتاتي شبرتونا خوتي في الطريق بوعنان، نوريكم شي حاجة الطبيعة وكذا. فهمتيني اخوتي؟ مرحبا بكم اخوتي، بسم الله اخوتي. عايش ما مسوقش، عايش ما مسوقش باش ما تتعوقش اخوتي. يلا خليكم معنا، خليكم معنا. هذه الطريق يا ربي تابالي مع الزرقاء. وهذه الطريق بوعنان اخوتي. هانتوما كما كتشوفوا الطبيعة والخضورة، يا سلام كضرا. دعوة مزاونة هنايا اخوتي، اقسم بالله. الجبال راهم الجبال الريف اخوتي، الجبال يا ربي تطوان اخوتي. نمشيوش بعادين، خليكم معنا، خليكم معنا اخوتي، خليكم معنا، خليكم معنا باش تشوفوا الطبيعة ولا ما نقول لكم شنو كتسمى غادي. الدعوة زينة هنا فهاد بوعنان اخوتي. اللي بغى شي فيلا، اللي بغى فهمتيني، اللي بغى يسكن مفطح مفيشط. المهم راكم تما اخوتي، خليكم معايا، خليكم معايا تشوف الطبيعة. راه واحد خونا فينا هو هاني يا خوتي، هاني. المهم خليكم معانا، خليكم معانا اخوتي. الثقة في النفس ماشي في اللبس اخوتي، ولا ما نقول لكم شنو كاين كتسمى، فهمتي كيفاش. ثم اخوتي كما كتشوفوا سمتونا في العوينة د بوعنان. عوينة د بوعنان هي هادي اخوتي، هي داو البلاصة هنايا طبيعة طبيعة طابعة اخوتي. هادي العوينة د بوعنان اللي كتسمع فيها، عوينة بوعنان. يلا خليكم معنا اخوتي، خليكم معنا، خليكم معنا باش تشوفوا شي حاجة مزيانة. يلا تما قادر. عاش ما مسوق، عاش ما مسوقش باش ما تتعوقش. يلا هاتو طالع عفونا تلقى الراديو مزاك دار الدنيا بركلة. يلا خوتي خلي هانتوما في بوعنان اخوتي. الجبال هاهما، هانتوما اخوتي تطوان راهي قدامكم اخوتي. كلشي هو هداك. لا الدعوة زينة من هنا اخوتي، اقسم بالله الدعوة زينة اخوتي. مرحبا بكم، مرحبا بكم. تشوفوا بوعنان الجبال والغابة والمياه، كلشي هنايا اخوتي، كلشي. الدعوة مزيانة هنايا، قرب المعبود يجازينا الدعوة هنايا. اجيو اخوتي تشوفوا، اجيو تشوفوا هادشي هذا عندنا هنايا. راه فشكال، راه غير العاقل اللي ما كاينش، اما الطبيعة موجودة، الطبيعة كاينة اخوتي. العاقة وبنادم ما يبقاش حاضينا. قرب بكم اخوتي. المهم اخوتي ضربنا بكم دويره هاد العشيه هادي باسيو، تشوفوا الطبيعه معانا. داكشي ديال هاي باي وبسلامه. يلا خليكم معانا. بحال والو تشوفوا شي حاجه، بحال والو ما تشوفوا شي حاجه حتى فهمتي. يلا اخوتي خليكم معانا. ودي تطوان كما كتشوفوا اخوتي، تطوان كامله امامكم والبحر وراءكم. تطاوين ماشي كامله، كاين شي جهات مغطيين منا كتسمى. المهم تطوان اللي بغاها مرحبا، اللي ما بغاهاش السلام عليكم. تا هو تا هي راه ما كتبغيش يا خوتي. جوري هذا هو ودي. اش عندك انت كتشوف فيا؟ شي حاجه؟ المغرب ما بقى لا والو. المهم اخوتي يلا خليكم معنا، خليكم معنا، ما تزبطوش، ما تمشيوش، ما تطولوش. يلا اخوتي هذا هو. بغينا نوريكم هذا المنظر، هذا منظر في الشكندر. هذا هو المنظر في الشكندر، المنظر في الشكندر اخوتي. يلا عيشوا الطبيعة. هذا غير الزرع ولا يباون. الناس ديال تطوان يباون اخوتي، ماشي الفول، عفوا. هانية
كلشي ديال الله، كلشي ديال الله والنبي رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. يلا خليكم معنا اخوتي، خليكم معنا، ما تمشيوش اخوتي، ما تمشيوش، خليكم معنا، راه ما سخيناش بيكم، والله ما سخينا بيكم بالله. صافي اخوتي، يلا بالصحة فطوركم، الله يزين الصنعة. السلام عليكم. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا الشباب لا يفنى اخوتي. هانتوما تبارك الله الشباب لا يفنى اخوتي، والله ما كيفنى الشباب. ها انت ها هو عمي ديالي فاتح فتيحة شيبان يا شي ولا لا ماشي؟ ها هو سير الكيك بوكسينغ. شحال عندك في الكيك شحال؟ لا العزم انت معلم بالله، معلم عمو ديالي. ها هو معاكم شيباني فاتح الفاسيان اخوتي، الفاسيان مع بوعنا الطبيعة. يلا شي لا السيك اخايا تعلم، زيت منظر زيت شي كلمة هانتا راه ما تريني تما، راه ما تيري في الساك. هاك هادي هاك شي لا شي ديرها انت، عرفك معلم اش ديرها، ما ديرهاش، خصك تكون لاصيان، خصك تكون لاصيان. الفاسي انا صاحبي، الفاسي انا صاحبي. شحال عمرك عمي؟ شحال عمرك؟ 65 سنة المتقاعد. 65 سنة مرضي. 65 سنة انت تشوف المرضي. بعدين ما عندهم دول الصوم فيسبوك كنعطي له الصوم باش يلعبوا باش يتحرك باش يدريب الحركة برك. كتشجع الناس باش يغيروا من يقول بيخش يدير. انا براسي راه شفتك بالليل. انا حاجة فيها الخير، انا بغيت لك الخير، بغيت لك الربح. هادشي بعد الدراسة والتمحيص والبحث. تحفز عباد الله. وين لقيت راسي ان الحاجة الوحيدة اللي هي زوينة هي الحركة. لما تحرك فيه كتبان في الجسم ديالك والعقل ديالك. العقل ديالنا موسخ، حنا العقول ديالنا موسخة كتعرف. حنا العقل ديالنا كنخدمو حتى 5%. شي الناس اللي كيخدموا العقل كيطلعوا للمريخ، طلعوا للخامة، بعد ما اكتشفوا العلوم الأرضية والبحرية طلعوا للجو. حنا مالنا بالأرض ديالنا ولوك شوف الطبيعة يا سلام. هذه الطبيعة اللي طبيعة الله، ولكن الطبيعة اللي تكون خية حنا موسخينها. وماشي شوف الديور ديالنا وشوف الشوارع ديالنا وهذا. ليش عليها ما كاينش بنية مزيانة. العقل عقول مريضة، عقول متسخة صافي. لأن العقل هو اللي كيسير الإنسان. حيت يكون العقل مسخ حبيبو. سمك الله عبد الرزاق. انا ماشي فيه الخير ليا والناس، ماشي تنعطي للناس فيه الربح، شي حاجه زوينه فهمتيني. ومن الاحسن تلعب الرياضه ولا تشري الدواء وتمرض. تلعب الرياضة. ايوا بغايا. والرياضة هي الدواء ديال الدرويش. وحنا قلنا لك كما قال لكم حنا ما عندنا لا طب لا طبيب. هي كورونا كشفت لنا العور ديالنا كامله، ما عندنا حتى شي حاجه، عندنا الكذوب والترديد صافي. ونكذب عليك حبيبي. كاين عمي ديالي والله لا والو هذا كما قال لك الرياضة هي الدواء ديال الدرويش اخوتي، فهمتيني؟ الرياضة هي الدواء ديال الدرويش. قولها له تحياتي واحتراماتي لكاع الناس اللي شاهدوا هذا الفيديو هذا. الله ولا حركة ولا سكون إلا بإذن الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وينه ولا حركة ولا سكون إلا بإذن الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وانتم أخوتي كما كتشوفوا صافينا هو هادي بحالنا، هو هادي الفطرة أخوتي. ولي يا بوعنان أخوتي، بوعنان هادي بوعنان فيلاج هنايا، كاين غير الفيلاج ديال حلالين هنايا، كلشي فيلاج.
الدعوة مطقطقة مزيان هنايا، الدعوة زينة، عايشين وشايفين. القصاب اخويا، القصاب وانا ولد هاد القصاب هو المعلم. بغينا نصورو لكم فيديو اخوتي، كنا غنديرو بسيدة دعوة مزينة، الدعوة اللي فيه اكتئاب، واللي فيه وسواس، واللي مريض بالبارانويا، واللي مريض بيا، واللي كيشوف فيا، بنادم مالو. يكون الصاحبي الحظية، صاحبي البلاد، الصاحبي وبارك من الحظية اخوتي، صافي بارك من الحظية وبارك متابعة وبارك. انت كتشوفني انا مرامدر مع راسي وكتشوف فيا. صاحبي الدعوة مربعة ديال بصح، الدعوة مربعة اخوتي، الطبيعة مطوبعة. خلوني غير في تطوان اخوتي، والله خلوني غير في تطوان، خلوني غير في تطوان، ما ديونيش لشي بلاصه من غير تطوان اخوتي. ويلا مت كفنوني بالراعي ديال المغرب. انا هذا راه ماشي مغربي اخوتي صراحه. يلا زيد الموتور. مش غنوقف ولا غنحبس. هانتوما اخوتي كيما كتشوفوا الدعوة بها غنطقنا هنايا، وهادي كاملة الهبطة بوعنا كيقولولها، هادي كاملة الهبطة الخضورة والطبيعة، يا سلام. فهمتونا اخوتي، خليكم معنا باش تشوفوا الطبيعة وربيعة، ولا ما نقول لكمش كاين كتسمى، فهمت كيفاش.